أرض بيها جسم حماي الحمى. سمعوا هالأبيات أول مرة أقرأ لكم إياهن. أرض بيها جسم حماي الحمى، يعني هاي الأرض تخدم السماء، يعني هاي الأرض تخدم هالسم. أرض بيها جسم حماي الدخيل، يعني لو أحكي العمر بيها قليل، بس تشوف ترابها إلها تميل، وتسرب عروقك مثيل مسرى الدمع، وتسرب عروقك مثيل مسرى الدمع. بعد رملة سامرة ناغمة وتار النفوس، موسى طابها وشافها كان عروس، خاطب الباري ابن عالك لا تدوس، اخلع نعليك انك بالوادي المقدس طوى، خاطب الباري ابن عالك لا تدوس، اخلع نعالك وامر نتفهمه، أرض بيها الميت ينام بأمان. يا علي يا علي، شلون أقرأ الليلة يا أمير المؤمنين؟ أرض بيها الميت ينام بأمان، ليلة الوحشة عليتي مستراح الروح في هذا المكان، مستراح الروح في هذا المكان، وجسم كل مؤمن بواديها احتمى. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا بعلي ووادي علي. اي والله يا ارض بيها الميت ينام بامان، اقروا وياي. ارض بيها الميت ينام بامان، ليلة الوحش علي تمسي جنان، مستراح في هذا المكان، وجادي أرض طاهرة أرض الإمام، بيها عيون أبرام تندفين أجسادنا، هذه أرض طاهرة أرض الإمام، بيها تغفى عيوننا براحة وتنام، تندفن أجسامنا بوادي السلام، وادي خيري ووادي نوري ومكرمة، نجف آدم نجف نوح ونجف هود نجف صالح كل خير وكل زود، نجف يونس نجف إدريس أبو الجود، نجف من رب السماء معظمة، نجف يعني عشق رب العالمين، نجف يعني حب رسول الله،
النجف يعني حب أمير المؤمنين. النجف يعني عشق رب العالمين. النجف يعني حب رسول الله الأمين. النجف يعني حب أمير المؤمنين. النجف حب أم النبوة فاطمة. النجف حب أم النبوة.